طلب مدرب المنتخب الجزائري فلاديمير بيتكوفيتش من المنسق العام للمنتخب الذي رافقه إلى الرباط في زيارة أو لحضور قرعة كأس أفريقيا 2025 برغبته في زيارة الملعب الذي سيحتضن مباريات المنتخب الجزائري في المجموعة الخامسة، والذي شاهده في الشاشة الكبيرة عن طريق داتاشو بقاعة محمد الخامس. بيتكوفيتش كان قد تواصل مع الاتحاد الجزائري لكرة القدم من أجل تمديد إقامته في الرباط لمعاينة الملعب وأرضية التدريبات، لكنه تفاجأ أنها عبارة عن مجسم فقط في المواقع وليس في الواقع. الملعب الذي سيحتضن مباريات الخضر عبارة عن قصدير للحصى والرمال ولا وجود له أساسا على أرض الواقع. المدرب بيتكوفيتش أعلم الفاف أنه لم يصادف هذا الشيء طيلة مشواره التدريبي في قارة أوروبا، حيث حضر قرعة اليورو وقرعة كأس العالم كمدرب لمنتخب سويسرا، وعاين خلالها المنشآت والبنى التحتية وأرضيات التدريب والفنادق من أجل الوقوف على الظروف المناسبة لمنتخب سويسرا. بيتكوفيتش بعدما علم أن الملعب لم يبنى بعد طلب من المنسق العام مغادرة الرباط فورا لأنه ليس لديه ما يبقى من أجله، ووصف هذا الأمر بالمهزلة وقال: من منح التنظيم لبلد لا يملك ملاعب جاهزة؟